المنطقه دي منطقه زي ما انت قلت كده، منطقه سكنيه فيها حجم كبير جدا جدا من السكان، فكان لابد ان احنا نتحرك ونشتغل ونعمل مجموعه من المحاور. اجماليهم كام يا محمد بقى؟ حوالي 200 كيلو متر يا فندم في منطقه الجيزه. اللي انا بقوله انا بتكلم عن نقطه المنطقه دي اللي هي بالتالي هتحل مساله كبيره جدا، سواء كان ربط شرق النيل بغربه في المنطقه دي او حركه الناس عبر المنطقه او للناس اللي موجودين جوه. النهارده لو احنا شفنا حجم العربيات اللي بتتحرك في اليوم في الشهر في السنه في المنطقه دي مثلا مليون عربيه. تمام. لو التدفق المروري بتاعهم 10 كيلو في الساعه، حجم الوقود كذا وحجم التلوث كذا ومصالح الناس كذا. تمام. لما نخليها النهارده محاور بالطريقه اللي احنا عاملينها ديت هتسهل الحركه، بدل 10 تبقى 30 و40 و50. ده توفير في الوقود قد ايه؟ يعني تكلفه اللي احنا بنعمله ده قد يكون كتير، تمام. لكن على المدى المتوسط والبعيد ده كله هيتعوض